بالنسبه للجيوب الانفيه، كل اللي يعاني من مشاكل الجيوب الانفيه خذوها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. كوب مويه أيوة. صالح للشرب، فاذا كان زمزم خير وبركه، ما في زمزم مويه المتيسره، تحطون معها نص ملعقه او ربع ملعقه ملح وتحركونه لين يذوب. تمام. وبعدين تجيبون مره كسره بسيطه كبر حبه الفستق، تحطونها مع المويه والملح، تخلونها تذوب تماما. بعدين تجيبون هذيك القطرات اللي من الصيدليه اللي ماء العين تعرفونه، شيلوا الغطاء وكبوا المويه منها ولا حطوها بعينكم، وبعدين تصيرون تعبونها من العلبه ذي وتبقى في الثلاجه دائما. وتصير نقطه بالانف هنا ونقطه بالانف هنا 3 مرات 4 مرات في اليوم، يكون منسدح على ظهره وينقط بالجيوب الانفيه. نقطه واحده هنا ونقطه واحده هنا بالماء والملح ولا المره، تقضي على الحساسيه هذه تماما بمشيئه الله، مشاكل الجيوب الانفيه. استدعت شكرا.